باهي، باش نكملو توا البارتي براتيك نتاعنا زادا. كيما حبسنا في الفيديو اللي فات في البارتي انستالاسيون، حكينا فيها على الدروبينغ، حكينا فيها على الانفكشن، على الريسورس لودينغ، عملنا اناليز ديناميك، وشفنا فات بالبروتمون والبروس اكسبلورر وبالبروس هاك زادا. شفنا لي كرياسيون تاع لي سيرفيس، وعملنا طلع على الليست نتاع لي بروسيس، عملنا طلع زاد على الليست نتاع لي كلي اللي يتزادوا، كيفاش من فيشي يخلق يعمل رايت فايل على الفيشي اخر. شفنا عملنا مونيتورينغ على السيرفيس بوين اكزو، على الريج بوين اكزو، عملنا على التاسك سي اتش بوين اكزو. شفنا فات لي كلي كيفاش تكنيك دو بيرسيستونس اللي يعملهم الام اس اس في سي. شفنا التكنيك دو بيرسيستونس اللي يعملهم التاسك سي اتش، وكيفاش يبروتيجي روحو كي يجوتي روحو في الهاش كي لوكال ماشين سوفت وير وانا كريبتور اكسيتيرا. هذايا اون جينيرال شفناه. جوست توا باش نحاولوا اللي نكملوا شويه في البارتي ريسورس لودينغ، خاطر اللي عملنا قبل عملنا في الفيديو اللي فات عملنا البارتي على الدروبينغ. توا باش نعملوا بارتي على الريسورس لودينغ. وصلنا نحنا كيفاش كان نعمل ريكاب زاد فين ايش عملنا. دونك خرجنا من الام اس سي كيس في سي بوين اكزو، كيفاش خلق السيرفيس نتاعو، وعيط نومبر دو بارامتر اقل من 2 ولا اكبر من 2، عيط ام سيكوريتي وديسبلاي نيم كيفاش وكل. دونك من بعد من الام اس سي كيس في سي بوين اكزو كيفاش عملت كيما قلت ريجستريشن للسيرفيس نتاعي، كيفاش منه هو عملت دروبينغ الفيشي موجود في لي سيكسيون نتاعو هو اللي هو التاسك سي اتش بوين اكزو. ومن التاسك سي اتش بوين اكزو زاد كيفاش خلقته وحطيته في الامبلاسمون نتاعو وعملت له الموف، وعيط لي زابين تاع الكريت فايل وكريت بروسيس وكل شيء. التاسك سي اتش صارت له ليكزيكسيون. ومن بعد ما صارت له ليكزيكسيون صارت فيت ريليز للريسورس نتاعو وكما قلنا نحن الريسورس نتاعو متكونه في لي سيكسيون تاعها. فما سيكسيون اسمها اكس اي فيها لي فيشي اللي هي بالكريبتاج واللي لاهين برشا حاجات اخرى. جست نحب نعاود نحكي شويه على المود فونكسيونمون، عملت هكا ريكاب خفيف. قلنا اول حاجه تاسك سي هاش اول ما يبدا يخدم جينيريتي لي ان يونيك اي دي. اليونيك اي دي كما قلنا متكون من 14 كاركتير، فيهم 3 شيفر، وفي ديزومبلاسمون يخدم في ديزومبلاسمون بيان ديتيرميني، كيما مثلا سيستم درايف، بروجرام داتا، ولا في لي تامب فايل، ولا في السيستم درايف زاده. دونك غاديكا فين يكستراكتي روحو ويشوف اذا كان انا اول مره باش نكزيكوتا يكزيكوتيني بال اي اونتي سلاش اي. شفنا في الايدا برو كيفاش يعمل تشيك على الاونتي سلاش اي. دونك ندخل انا في الانستاليشن مود كما حاليا نشوفوا لهنا اول مره. بعد كريتي الفيشي بالاي دي هذا. دونك تمشي ساعات لسي بروجرام داتا، تلقى مثلا الاي دي اللي جينيريها هو. فما فونكسيون اللي هي جينيراسيون تاع الاي دي اللي 14 كاركتير هذا، تلقاها موجوده لهنا ويكوبي فيهم التاسك سي هاش هذيك. وبعد بالسيرفيس كريت بروسيس ا لابي هذا يصنع يعمل الفيشي هذا اللي قاعد يكزيكوتا، يعملوا بروسيس ويكزيكوتيه كما قاعد نشوفوا. يخلقوا فورم نتاع بروسيس ومن بعد يكزيكوتي اون فوا صارت ليكزيكسيون. دونك يبدا يعمل لي زيتاب هذوما. قبل ما ندخل لي زيتاب هذوما نزيد نرجع مره اخرى نشوف يعمل تشيك اذا كان المره الاولى كهو يعمل يدخل في الانستاليشن مود، المره الجايين ما عادش يدخل في الانستاليشن مود، يولي يدخل ديريكتومون. دونك يعمل كريت اوتورانكي واللي ديجا شفناه. قلنا تاسك هاش يعمل الكي نتاعو يبروتيجي بيه روحو كما قلت في الهاش كي لوكال ماشين سوفت وير وانا كريبتور، وشفناه في الفيديو اللي فات. دونك باش ما يشفريش هو بيدو روحو. يعمل زادا دي كلي دو بيرسيستونس. من بعد يتعدى يعمل ريليز، باش نشوفو توا يعمل ريليز للبارتي السيكسيون نتاعو اللي في الريسورس نتاعو، في السيكسيون ريسورس اسمها اكس اي وديجا نحنا شفناها. ها باش نرجعو زاد نشوفوها توا. دونك منساش نشوفوها توا. قلنا عنده في التاسك فيها شو نتاعو عنده بارتي اسمها لي سيكسيون نتاعو. خليني نحلها بالسي اف اكسبلورر. باهي دونك اللانسي سي اف اكسبلورر فوالا. دونك ناخذ الفيشي نتاعي اللي هو هذا التاسك سي اتش بوين زو، وقلنا نجي نشوف في البارتي ريسورس باش نلقى عندي في البارتي ريسورس تاعي اكس اي كما قلت
en se basant على الماجيك نمبر نتاعي. عندي بيكاست ان فيشي كومبريسي، والفيشي كومبريسي هذا باش نخرجوه دونك باش نلقاوه كومبريسي بروتيجي بار ان مود باس. باهي نرجع مرة أخرى. من بعد دونك من الفيشي اللي خليتهم باش نعمل ميزاجور كما قلت الفيشي التور نتاعي اللي موجودين في السي بون كراي، ومن بعد نعطي اتريب بلوس اش ستادير نكاش الفيشي هذايا اللي صنعته نرد نعطيه بلوس هايد، ومن بعد نعطي الدروا على العباد الكل باش ينجموا ياكسيديولو سوا اللي هو ولا اللي سو ديريكتور نتاعو، خاطر الفيشي اللي باش نعملهم اناليز لهنا كلهم باش نلقاهم في الامبلاسمون هذا معناها اللي هو في السي بروغرام داتا سا ديبون شنيا جينيري اللي هو. ومن بعد فما ناخذ تي بوان وانا كراي ونديكريبتيه. دونك زاد فما تكنيك كيفاش نديكريبتي تي وانا كراي نخوها ولا عندي تي وانا كراي واضح، دونك نخرج منه الدي ال هذيك ننجكتها في الميموار ونبدا لوبيراسيون تاع الكريبتاج نتاعي. لوبيراسيون تاع الكريبتاج نتاعي بيان باش نعملها بارتي وحده باش نحكي فيها على كيفاش نجينيري الماستر روت كي والبرايفت روت كي وكيفاش نجينيري دو كلي نجينيري البير دو كلي ار اس ا على 2048 بيت ابار الماستر كي والماستر بابليك كي والماستر برايفت كي. دونك نجينيري ان كلي بريفي وكلي بوبليك اخرين، ونجينيري كل مره باش نشيفري بها في شي باش نجينيري ان كلي سيمتريك اللي هو الكلي او اس 128 بيت سي بي سي. دونك تصور البارتي واضحه. تو نجي البارتي هذه دونك اوكي. دونك اول حاجه باش نبدا نعملها قبل ما نبدا ندخل في الاكستراكسيون كيما قاعدين نشوفوا كل شيء، حابب نعمل نعمل حاجات اخرى. فما بليزيور اوتي يعاونوني كيما نقولوا كيما انت باش تعمل بالتسنيم تبدا لي زوبيراسيون الاولى نتاعك ما تدخلش ديريكت تبدا الاكسبلوطاسيون نتاعك، تعمل مال الفوت برينتينغ والسكانينغ والانفورميشن جاثرينغ اكسيتيرا. دونك في نفس الحكايه نجم نعملوهم. عندنا لي زوتي نتاعنا خلينا نمشي سي دي هنا كراي في موجود عندي المالوير نتاعي ولا المالوير نتاعي اللي هو هذا. دونك شنو نعمل؟ اول حاجه نجم نستعمل اوتي اسمه بالك اكستراكتور. دونك بالك تيري اكستراكتور ولا. دونك بالك تيري اكستراكتور نقول له موان اي ونعديلو الاكزيكيوتابل نتاعي فيه، ومن بعد نقول له موان او نسميه مثلا ريبورتس 2. هنا باش يجينيري لي توتال رابور كامل على لي دومين. دونك سي دي ريبورتس 2 فوالا. هاو شنو يجينيري لي كوم فيشير. دونك يدخلني نعمل طلب مثلا على لي دومين، هو دخل عمل بلاير كامل على المالوير نتاعي وبدا يطلع لي منه في لينفورماسيون اللي كيما تشوف. دونك سوا فما كيفيه دي فيشي زيب عطيني شي كونتينيو نتاعهم، كان ثما مثلا دي زيميل استعملناهم في وسط الكور المالوير نتاعي، كان ثما دي دومين خليني نقولو تراه وريني الدومين كيما نعرفو نحنا مثلا اللي المالوير نتاعنا في وسطو دومين، والدومين هذاك هو اللي نستعملو في الكيل سويتش فوالا، واللي هو هذا. دونك يستعمل في تكنيك السويتش هذا ينجم يعطيني مثلا ترى خليني نقول له زيب، ترى نقول له نانو زيب بوان تي اكس تي فوالا، دخل قرا لي الكونتينيو نتاع زيب تي اكس تي وهذا الكونتينيو نتاعو. فما زاد ثم الاكزيف تول فوالا. الاكزيف تول زاد اوتي باهي برشا مي قبل ما نتعدى الاكزيف تول دونك نعمل كلير. قلنا اكزيف تول يجيب لي هنا كونتيتي دانفورماسيون باهيه برشا. البرودوي نتاعي شنو هي التايم ستامب وقتاش صارت الاكزيكسيون تيب نتاعو شنو هي ساجي دان بي او والا فما فيشي في بود معناها عنده اوتر فورما 32 64 يجيب لي ماني كونتيتي دانفورماسيون تعاوني شويه قبل ما نبدا الاناليز تاعي موديفيكاسيون وقتاش. بون ساعات تايم ستامب متخدش فيه كونفيونس 100%، ساعات ينجم يكون ملعوب فيه تايم ستامب هذا معناها هو داتا دو كومبيلاسيون تاع البروغرام تاعي. بي فما زاد اوتي واحد اخر دونك فوالا نفكر وقتها انستاليتو سي دي ديكالاج
بالبيزار زاد اوتي باهي برشا برشا، ونجمو نعملو بيه اناليز. سيدي بالبيزار موجود على الجيت هاب، ينجم اي واحد معناها ينستاليه ويجيب لك دي انفورماسيون. مثلا يجيب لك لي دي عليه كان لاحظت شي حاجه سسبيت، لاحظت شي حاجه سافا با، ينجم يجيب لك عليه دي انفورماسيون. بايثون دونك نقولو موان سي اس في، موان سي اس في، سي اس سي اس في، ونجم لهنا نعيط للمالوير نتاعي اللي هو موجود معناها في الروم يوزرز داونلود 24. ولا يبدأ عنده ديريكت دو يارا رول، يعمل تشيك ويشوف مثلا اسكو فما شي حاجة سوسبيت، فما شي حاجة سبب با، فما شي حاجة تخليك تشك معناها ديريكت. هنا قد يطلع لي في الماجيك نمبر معناها فما ديزيكزيكوتابل، هنا كونكت على توسكي اتش تي بي اس اف تي بي، جاب لي اللين هذا. هنا قاعد يشوف فما دي زنزان معناها فما دي النستينج اللي فما في شي في وسط في شي في وسط في شي اكزيكوتابل. لهنا قاعد يجيب لي في اسامي نتاع لي بيبليوتيك اللي استعملها مثلا. هنا هاو تكست جاب لي تاسك فيها شو فما في شي، هذايا الدومين نتاعي. دونك لهنا لي سيكسيون تكست داتا اكسيتيرا. يعني بون من هنا اول حاجه قال لك حاجه انترستينغ شويه اللي هي الرايت فايل معناها. ولا وهذه كما شفنا كما حكيت البارتي نتاع الرايت فايل كيفاش تصير، يعني ناخذ انا اللود الريسورس ومن بعد نكتب في شيء واحد اخر بالرايت فايل. يعني فما حاجه قال لك انترستينغ رد بالك، يعني فما حاجه قال لك انترستينغ سي ولا از ديبوجر بريزونت كما حكيت عليه في البارتي الاولى. هو يشوف المالوير يشوف روحه اسمه قاعد يخدم في ديبوجينغ في مود ديبوجينغ ولا لا، يعني لازم حاجه ريك سيت فاليو قاعد يكتب في دي فالور في الريجستر واحد. رد بالك يعني يبدا يجيب لي ديزيكستنسيون فوالا. لأن يبدأ يجيب لي فوالا لي فونكسيون اللي موجودين كريبتو اكير كونتكست كريبتو جين راندوم. هذوما دي فونكسيون دي زابي دو كريبتاج معناها جايين في وسط الاكزيكوتابل نتاع عاش معناها. ولا كريبتو امبورت كي هذوما دي فونكسيون معناها يخليوك يعطيوك فيزيون شوية على المالوير نتاعك. به ولا سيدي اوكي سيدي وانا كراي نمشي لهنا. تو نبداو الاوبيراسيون تاع التشيك نتاعنا كيفاش نجم نطلع المود باس نتاعي اللي هو شي 3 معناها اللي مشي 3 للاكستنسيون. خليني نبدا ساعه اول حاجه. عندي بروجرام اسمه بي تشيك موجود، تنجم تشارجيه ولا من جيتاب، يعاون برشا برشا. دونك نمشي نعمل تاسك تاع جو وتخليني يجيب لي شويه دي انفورماسيون. ولا جاب لي ليست دي هاش، ليست تاع لي سيكسيون تكست داتا ريسورس. نجم نشوفو التايب تاع الريسورس كيفاش واضح، التايب تاع الريسورس كيفاش كبير. دونك هنا بون هذوما لي سيكسيون هذوما لي زامبورت. بون هذايا الاكزيكوتابل لي سيكسيون الهيدرز. بون نجم هذوما واحد بعد يشوفهم. مي جوست انا نحب نمشي البارتي معناها هذا البيبليوتيك وشنو هي لي زابي اللي استعملناهم. نحب نشوف ثم بارتي امبورطون تاع الاخر ولا هي هذه الثمني اسكو فما سيناتور ما فماش حتى فماش حتى دونك سيناتور على الفيش. به دونك شفنا توا الفيشي نتاعي. تخليني نحاول نعمل اكستراكت للريسورس نتاعو. باش نعمل بي تشيك دونك نقول له ما او ستادير اوفر فيو للريسورس اللي موجوده عندك. اعمل لي اوفر فيو للريسورس اللي موجوده عندك. فوالا دونك توا فوالا جاب لي قال لي عندي فوالا عندي نمرو واحد هاي الريسورس اكس اي وهذه هي المهمه عندنا، وهذا هي راهي فيشي كومبريسيف، وهذا ما دوزات الريسورس سيباري ماهوش انتريسونت على الاخر معناها. مي فوالا الريسورس نمرو واحد هي الريسورس لامبورطونت عندي. دونك نقول له مره اخرى ترى بي تشيك moins overview ressources. donc نقول له moins g هات لي ressource g c'est-à-dire moins get هات لي الاولى. donc نقول له moins dump
دونك دمبي الريسورس هذايا، دونك لهنا دونك تاسك سي اتش او، وانتر طون الريسورس هذايا تخليني نعمل لها نعديها البروجرام اسمه زيب دامب. دونك فوالا يعمل لها اناليز. دونك لهنا جابلي ايرور ولوجيك على الاخر، على خاطر علاش؟ على خاطر قال لي من نجم نخرج لك الريسورس ونعمل لك اكستراكسيون واناليز للريسورس كومبلكس اللي عندك لما تعطيني مود باس. انت ماكش حدد لي مود باس. دونك لهنا الريزولتا كيما قاعدين نشوفوا فيها باد باسورد فور فايل. لهنا توا لازمنا نطلعوا المود باس فين. جينيرالمون في لي كا اللي كيما هذا لا بلوبار دي كا، خلينا نقول لا بلوبار دي كا المود باس ديما تلقاه موجود في الاكزيكوتابل هو بيدو. معناها انا تو كي نقول هكا سترينجز فوالا يجيب لي الليست تاع السترينجز الكل. معناها في وسط الاكزيكوتابل نتاعي نلقى المود باس. انا لهنا باش نعمل اتاك ديكسيونير. على فكره ساعات تنجح الاتاك هذه وساعات ما تنجحش. ما تنجحش نقولوا نتعداو البارتي الثانيه اللي هي نمشي للديبوجر نتاعي، والديبوجر نتاعي ناناليزي ونطلع كل شيء. خليني نمشي بالميثود الاولى اللي هي الميثود نتاع واحد عادي على الاخر. انا عندي فيشي كومبريسي. دونك شنو نعمل؟ دونك نمشي نطلع لي مود باس لي مو موجودين عندي، فوالا اكستراكتيهم كلهم. توا نعاود نرجع مره اخرى نعمل بي تشيك موان او ريفيو ريسورس. دونك قلنا موان جي ريسورس نمبر هذه الاكس اي ا موان دامب للتاسك سي اتش او. دونك نجيو لهنا نعملو بايب نعملو زيب دامب، وهنا نقولو موان بي بارامتر تحسب لي موان باسورد. ممكن لي مود باس اللي سترينج اللي موجودين في وسط الاكزيكوتابل الكل بوها على خو. وهو تو لهنا باش يعمل لي اون اتاك. يبدا يعمل تو في لوبيراسيون تاع الديكريبتاج نتاعو، يعمل كومباريزون تاع بارتيكسيونير بواحد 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 ويشوف. فوالا سي بون. دونك توا انا نجمت نديكريبتي فوالا طلع لي الكونتينيو نتاعهم. عندي بي سي ميساج اللي الكل فما دي زيكزيكوتابل قاعدين يدوروا في وسط لي ريسورس هذا. دونك انا لهنا سي بيان كابابل نجم نطلع الكونتينيو تاع الريسورس هذايا اللي كيف هو مود باس. مي لهنا نجم نطلع عليه ريسورس ما نجمش نطلع على المود باس. نحب نكمل شويه نجم نطلع على المود باس، والله نجم نطلع على المود باس علاش ما نطلعوش. دونك في لي زوبسيون تاع الباسورد هذا ما نستعملش لوبسيون موان بي، نستعمل اوبسيون اسمها موان باسورد فايل ستوب. باسورد فايل ستوب معناها لو فيت كو تلقى المود باس احبس ما عادش باش تكمل معناها. وجيب لي المود باس افيشيه لي. فوالا ها هو المود باس، هو المود باس. دونك تذكروه مليح على خاطر باش نمشيو نعملو اناليز بالديبوجر باش نلقاوه زادا موجود. لهنا توا عرفت ان المود باس نتاعي. ترى خليني نعاود نرجع مرة اخرى. فوالا مثلا ترى تخليني مثلا نقولو اكزامبل موان بي باسوردز مثلا نقولو موان اس سيلكت. ترى سيليكسيوني لي بالفرنسي. ترى سيليكسيوني لي بالفرنسي موان دامب موان افيشيهم لي. فوالا هو سي ان فيشي ار تي اف. مي كنت نجمو تشوفو قاعدين نقراو في كلمات بالفرنسية منو معناها هذايا الفيشي. Voilà, si vous avez contacté mon il y a besoin de notre assistance, envoyez. C'est pas باهي. هي تخليني في بلاصة ما نعمل هكا نعاود مرة أخرى. ترى تخليني نطلع لي زيكزيكوتابل. نعمل طلع على لي زيكزيكوتابل. ترى ما نسيليكسيوني شيء. ترى شي عمل لي اكستراكت. فوالا عندي مثلا تاسك ديال تاسك اس برا ناخدو تاسك ديال والتاسك اس او. فيتو ils sont que deux exécutables. التاسك ديال الميسيون نتاعو سي كونو يعمل باركور على الفيشي تامب نتاعي في يرى اي اكستنسيون بوان كراي يفسخها. والتاسك اس او باش نشوف الرول نتاعو تاعو شنو. دونك انا ندير باسوردز. دونك نقول له موان سيليكت 35 على الاي دي نتاعو 35. ومن بعد ما سيليكسيون بعد ما تعمل له سيليكت لل 35 عمل لي
موان دامب. ونجمو زادا نعملو حاجة أخرى، نجمو بار اكزومبل نطلعو الليستة متاع السترينج اللي فيه، نجمو نعملو عليه حتى هو بي تشيك في حد ذاته، معناها نتشيكيو حتى الاكزيكوتابل هذايا، معناها فيهوش سينياتور ولا هذايا هو الاكزيكوتابل شنيا فيه مثلا. ترى هاد خليني نرجع مرة أخرى، ما في بلاصة نعيط مثلا البي تشيك، نعيط الكلمة السترينجز مثلا. الفيشي هذايا دونك قلنا الفيشي متاعنا هذايا شنو هي الرول متاعو. كما قاعدين نشوفوا لهنا هو يعمل enumerate للي سيسيون ار دي بي الاكتيف، ومن بعد ما يعمل enumerate للليست نتاع لي سيسيون ار دي بي المحلولين عندي، يحاول ينجكتي عندهم المالوير. معناها انا توا مثلا انا كادمينستراتور حالل 50 فلتر ار دي بي كونيكتي على السيرفر وكل شيء. انا توا تضربت بالمالوير هذا، المالوير هذا اول الفيشي هذا اللي فيه دونك شنو يعمل؟ قلنا الفيشي هذا هو الاسم نتاعو معناها الفيشي هذايا. نرجع مرة أخرى سامحوني مش مشكل. قلنا باش يعمل enumerate لي زر دي بي اللي عندي الكل، واللي باش ينجكتي البروسيس نتاع الوانا كراي في وسط الار دي بي هذا. دونك كيفاش يعمل؟ فوالا يعمل كيما قاعدين نشوفوا لهنا دبليو تي يسمى ويندوز تاسك سيشنز. دونك لهنا يعمل enumerate session، يطلع لي سيسيون ويحاول يشوف ياخد يعني يحاول ياخذ enumerate لي سيسيون، بعد يطلع لي توكن نتاعهم، ومن بعد يحاول ياخذ لي بريفيليج ويليسي باش يكريتي بروسيس عليهم وكل شيء. فوالا لهنا في السترينجز فوالا شنو يستعملكم دي فونكسيون. فوالا يشوف التوكن نتاع اليوزر، البريفيليج نتاع اليوزر شنيا. هذايا اون جينيرال كيفاش نجمنا بالميثود الفلانية كيفاش نجمنا نطلعوا المود باس نتاعنا. باش نتعداو توا للميثود الثانية. قلنا الميثود الأولى اللي نجمنا نطيحو بها الريسورس اللي بروتيجي بار مود باس، عملنا كراكينج للمود باس. الميثود الثانية سيكو مانيش اوبليجي باش نعمل كراكينج للمود باس، خاطر دون سيرتان طون السيد المود باس ما يجيبوش من وسط البينير نتاعو، ينجم يجيبو من بلاصة أخرى. دونك لازمنا نعملو أناليز للكود. دونك نجي لهنا نشارجي البينير نتاعي. قبل ما نبدا البارتي نتاع الشارجمون نتاع البينير نتاعي، دونك انا اش قلت سيكو حكيت في الفيديو اللي فات، قلنا فما دي زابي يستعملهم قبل ما يعمل ريليز لهالريسورس. يبدا سيكو يعمل مثلا لود ريسورس، فايند ريسورس، لود ريسورس، سايز اوف ريسورس، ولوك ريسورس. هذوما لي زابي اللي بازي عليهم واللي يستعملهم هو باش يعمل ريليز للاكسيا هذاك. دونك نجيو نشوفو لهنا. معناها هو كيفاش نجم نقولو، قلت اللي دونك هو الريفيرنس فوالا. دونك هو كيفاش يعمل بون هذوما لي فونكسيون كريبتال بلا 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 بلا. فوالا اكسيا، فوالا هذه الريسورس اكسيا لهنا. دونك عندي هنا كما تشوفوا فاند ريسورس، لود ريسورس، لوك ريسورس، سايز اوف ريسورس. هنا قبل ما يبدا يكسيدي ليهم ويبدا يفندي في الريسورس ويلودي في الريسورس كل شيء، لازم يكون عنده هو في حد ذاته المود باس. لازم يكون عنده المود باس باش ينجم يعمل هذا الكل. خاطر بلاش مود باس باش يصير مثلا نحن نقولوا بعد مود باس ما عندكش مود باس ما تنجم تعمل لا لود لا تنجم تعمل فان تلقاها ما تجيبش تشارجيها ولا تلوغيها ولا تطلع سايز، ما تنجم تعمل حتى شيء خاطر ما عندكش مود باس. دونك نحن هات لهنا نشوفوا الروتين نتاعنا منين بدا. الروتين نتاعنا بدا من الادريس هذه اللي هي 0040 ان دي ا بي. دونك ناخذ ككوبي. دونك نجي هنا كوبي تو كليب بورد، نجي نحل بلوك نوت. فوالا دونك دي هذه الفونكسيون تاع اللود ريسورس وسايد ريسورس ويبدا يلودي بها في الريسورس. تخليني نشوف الفونكسيون هذه تظهر ما ظهرتش في بلايص اخرى ابر لهنا معنا. دونك نقول له ابارونس
والا ما نعملش ابارونس، خلينا نعمل حاجه اخرى من خير. find resource فوالا لقاها لهنا، عطيت لها في الادريس هذه دي زيرو، تخليني نمشي للدي زيرو. في الدي زيرو لهنا تخليني نطلع. فوالا هنا بلوز مو ولات واضحه ليدي على الاخر. هنا عيط لها الفونكسيون هذه، الروتين هذا شنو المهمه نتاعو؟ هو يعمل فايند ريسورس لود ريسورس لوك ريسورس، ويبدا يعمل في الريليز نتاع الريسورس هذه، باش بعد يعيط يبدا يعمل اتريب هنا يخلق الموديول هذا، يخلق الفيشي اللي حكينا عليه، الدوسي صفر الدوسي اللي تفاهمنا عليه اللي 14 كاركتير وكل شيء، ولهنا باش يكوبي باش يبدا يريليزي في الريسورس لهنا، وبعد يبدا يابليكي في على البارامتر تاع الدوسي باش يردو كاشي، باش يرد لهنا الاكسي افري وان للعباد الكل وكل شيء. مي كيما قلنا قبل ما نعيط، خاطر لهنا ولا هاي كي نرجعوا لهنا هاي عيط لها لهنا، معناها عيط الكل لهنا اسم السبروتين هذا دي ابي هذا يبدا يعمل فيه اللود، وثني قبل ما يبدا يعمل اللود لازم ياخذ المود باس. كان نعاودو نحنا نطلعو جوست توتونوم فوالا باش نلقاو المود باس لهنا، ياخذيه بوشيه، ومن بعد كي يعمل اللود ريسورس كل شيء استعمل المود باس هذايا باش يعمل ريليز لك الريسورس هذا. دونك انا كي نجي لهنا فوالا هذه الادريس اللي عيطنا فيها للود ريسورس كما قلنا. فوالا هذا هو المود باس. كما قلت ان هذه الادريس اللي عيط بها لي بارامتر نتاعو لود ريسورس، وش يبدا يشارجي في الريسورس كل شيء. مي قبلها قلنا لازم نحط ان مود باس على خاطر واضحه لهنا، حتى لهنا ها تخليني نعمل بالسيت زيب ونعمل جي سي دو الاكستراكت، قال لك يبس حط مود باس باش نجم نسيبك، سينو باش مود باس ما نسيبكش. دونك كيف جينا لهنا خذي المود باس اللي هو هذايا، قبل ما عيط الموديول نتاع اللود ديريكتومون قرا المود باس، باش لهنا اول ما عيط الموديول نتاع اللود عيط المود باس هذاك. دونك ناخذ احنا المود باس هذايا وتجي تحطو لهنا وتقول له اوكي سي بون. فوالا هذوما لي ريسورس اللي ريليزيهم، هو لوجيكمون ما يريليزيهمش في البيرو، يعني يريليزيهم في الباث اللي حكينا فيه، ويريليزيهم في الشمال اللي تفهمنا فيه معناها. مي لهنا دونك عملت انا اكستراكسيون مانويل، صارت الريليز لهنا معناها. فوالا هما لي ريسورس. جوست رابيدمون البارتي جاي باش كنا نحكي فيها على الكريبتاج. دونك فما فيشي تيب ونكراي اللي هو اللي هي بالكريبتاج هذايا سي اون ايماج تشوفها. دونك قلنا بي بوان ونكراي سي كو اون ايماج بي ام بي. فوالا هذه هي الايماج اللي اول مره نصممها يضربك. دونك فما كلي في ريجستري تعمل تحط لك هذيا ديما كوميتون فون ديكرون. فما سي هذايا هذوما كيما قلنا لي زادريس دو اونيون سيرفر تكونيكتي بهم على الاونيون سيرفر. ولا اول ادريس اونيون سيرفر، ثاني ادريس، ثالث ادريس، ويعطيك من بعد اللين باش تيليشارجي بيه الدور اذا كان الفيرسيون اللي عندك مضروبه. من بعد اول ما يخدم المالوير وكل شيء يجي الفيشي هذايا ويعمل فيه ميزاجور ويزيدوا الادريس نتاع الواليت نتاعي. دونك تصور البارتي هذيا واضحه. هذايا كما قلنا الرانسوم نوت. ان شاء الله تكون البارتي هذيا واضحه. فوالا هذايا تاسك السؤال اللي حكينا عليه قبيلي. هذايا تاسك يعني شو الفيشي هو فيديو. دونك ان شاء الله تكون البارتي هذيا واضحه. دونك بقات البارتي تاع البروباغاسيون نتاع الكريبتاج نتاع الكوموند اند كنترول، نزيدو ندخلو اكثر في الديتاي على لي فيشي هذو.